اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كشمير. اللهم انصر الإسلام في كل مكان. اللهم عليك بالكفار أجمعين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا اعتدلوا अकीमो सुफूफकुम रहिमकुमुल्लाह। सफ़े दुरुस्त कीजिए, मेरे नबी की दुआ लीजिए कि पूरी कोशिश कीजिए। अल्लाहु अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. رب
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سبحانك الله. سمع الله لمن حمده. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمسلمات. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم أيدهم بروح القدس. اللهم أيدهم بجنود الملائكة. اللهم أيدهم بجنود الملائكة. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كشمير. اللهم انصر الإسلام في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أيدهم بجنود الملائكة. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم المنافقين. فانصرنا على القوم الظالمين. اللهم خالف بين كلمتهم. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشدد شملهم وفرق جمعهم ودمر ديارهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشدد شملهم وفرق جمعهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم عليك بالكفار أجمعين. اللهم عليك باليهود. اللهم عليك باليهود. اللهم عليك باليهود. اللهم عليك بالصليبيين. اللهم عليك بالهنود. اللهم عليك بالكفار أجمعين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك الكافرين بالكافرين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا جبار يا قهار يا جبار يا قهار يا منتقم يا منتقم يا ذا البطش الشديد يا ذا البطش الشديد يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء اللهم أنت الغني ونحن الفقراء تقبل منا دعاءنا تقبل منا نداءنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت التواب الرحيم أنت السميع العليم وصلى الله تعالى على نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين.